خلص هي شهادة حقيقية؟ لا يا معلم، بتعرف نحن بهالبلد كل شيء بالواسطة بصير. يا الله على هدول الشحاطين، كل ما يشوف واحد معه مصاري بيهجموا عليه. عم والله ما معي فراطة، خلص بعدين. خلص عم ما عندي فراطة، خلص روح هلا. خلص معي نص الحرامية هدول. لا اله الا الله. يا الله. ما يعني؟ خرجة مشان تتعلموا. عمو والله أنا ماني شحاد، بس والله عجزانة جيت لأعطيك إياه. تفضل. تفضل عمو. لا عمو أنا ما بدي مصاري، بس لا بقى تظلم الناس. ما بصير، لا خدها، أنا ظلمتك أنا. يا عمو أنا ما بدي مصاري، بس سوريا ربتنا منيح. وطفل فقير طواه الأسى.